الحمد لله الذي أنزل الكتاب بلسان عربي مبين وغرس حب العرب ولغته في قلوب المسلمين والصلاة والسلام على رسوله عربي الأمين وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وقال عمر رضي الله تعالى عنه: تعلموا العربية فإنها من دينكم. التحية مني إلى رئيس هذه الحفلة والأساتذة أجلة والزملاء المحبين. أهنيكم بتهنية وأرحبكم ترحيبا حارا من صميم قلب على حضوركم الميمون في هذه الحفلة القيمة. فيا إخوة الفضلاء، يسعدني أن أشكر الله سبحانه وتعالى على أنه أتاح فرصة لإلقاء بعض الكلمات المختصرة حول موضوع أهمية اللغة العربية. أيها الفضلاء، إن اللغة هي الطريقة الوحيدة المنفردة لتعبير الناس عما في ضميرهم، وفي العالم كثير من 200 لغة، ومن أشهرها اللغة العربية، وهي اللغة العالمية، وهي من أفصح اللغات وأوسعها، ومن أشرف اللغات وأعلاها، وبها نزل القرآن الكريم، وبها تحدث خاتم النبيين، وإنها لغة الإسلام والمسلمين، كما أنها لغة القرآن والسنة، فكذلك هي لغة جميع الفنون الإسلامية من التفسير والفقه والحديث وغير ذلك من الفنون الإسلامية. كما يقول الأستاذ أنور الجندي: إن المسلمين يعتقدون أن لغتهم العربية جزء لا ينفك من حقيقة الإسلام، لأنها كانت ترجمانا لوحي الله تبارك وتعالى، لأنها كانت لغة لكتابه ومعجزة لرسوله ولسانا لدعوته، ثم هذبها النبي صلى الله عليه وسلم بحديثه، وخلدها القرآن بخلوده، فالقرآن لا يسمى قرآنا إلا منها، والصلاة لا يسمى صلاة إلا بها. أيها الفضلاء، إن اللغة العربية لها أهمية عظيمة لا تحط بالكلمة ولا تنتهي، ومما يدل على مكانتها وشرفها بأن الله سبحانه وتعالى قد اختارها لآخر كتابه ولآخر رسوله صلى الله عليه وسلم. وفي العالم كلها وليس في العالم اللغة، وليس في الكون اللغة أحرى بتعلم وتعليم من اللغة العربية، وليس هناك لغة أنفع منها، لأنها مفتاح القرآن والسنة.
فعلينا أيها الزملاء أن نغرس في قلوبنا حب هذه اللغة ونبذل غاية جهدنا في هذه اللغة حتى نكون ماهرين وبارعين ومبلغين رسالة الله تبارك وتعالى إلى جميع الدول العربية. وأخيرا أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا للتعليم وتعلم هذه اللغة. وبهذا أكتفي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.